سلام. اليوم ندير واحد البريوات بنانين ديال الحوت. يلا: كمون، بزار، بابريكا ولا التحميره، خرقوم، سكينجبير وشوية ديال الحار، زائد الملحه، شوية ديال الموطارد، الصوجا، قزبر ومعدنوس، طماطم مركزه، مطيشه ديال الحك، حامض مصير، شوية ديال الهريسه. وغنجمعو بالماء. مقلة غنديرو شوية ديال الزيت الرومية مع شوية ديال الزيت البلديه. غنديرو عليهم بصله مقطعه مزيان حتى كتدبال. كنضيفو عليهم الشرموله اللي صايبنا قبيلة وكنخليو منها شويه. من بعد كنضيفو الكروفيت. منين كيطيب نص طيبة كنضيفو عليه الشامبينيون، واخر حاجة الكالامار. غير من الصورة والتعليكه باين المذاق. vermicelle وشوية من الشرموله اللي كانت بقات لينا قبيله. منين كيبرد هذا الخليط كنضيفو عليه شوية ديال الفرomاج والموتزاريلا. هنا غادي نصايبو البريوات. انا درتهم في الفران، واخا القلي كيبين الديكور ديالهم حسن، ولكن اختاريت انني ندخلهم الفران، غير هو المذاق ديال القلي راه كيجي حسن. وهكذا كتكون الحلقة ديالو مسالات. بالصحة والراحه، سلامه.